لاباس عليكم، بخير هاني، صحة هانيه. شكرا لكم على التدعيم ديالكم لقناتنا، وكنرحبوا بكم دائما، واللي بغى يجي عندنا مرحبا به، ياك ماما؟ اياه، مرحبا والف مرحبا، قبل علينا. تقدروا تزيدونا اخوتي اللايكات عافاكم، يعني تقدروا تدعمونا اكثر من القياس. ودابا غادي ندير معكم واحد الحاجه، هي زعما غنقول لك كيكه، غنديروا كيكه. كيكة ديالاش؟ كيكة ديال الكوكو. خوتي، كما كتشوفوا دابا العطلة هذه، الدراري راه شادين العطلة هاد السيمانه، الله يوفقهم وينجحهم. وفي حكم اخوتي انا اليوم درت الرفيسه، ما صورتش معاكم، وفي الحكم عندي الفران خاسر ليا، ما بقى مصايبتوش. قالت لك تشهات كيكه، قلت لها ملي تشهيتي كيكة راه ما كاينش الحل الا غادي ديريها في كوكو. قالت لي ماما غير بركي حدايا وريني وانا غادي نصايبها. قلت لها بسم الله على بركة الله، ما طلبتي غير الموجود، وانا غادي نساعدها وغادي نصايبها ان شاء الله في كوكو. ترى مصايبها معاكم ماشي مرة وماشي جوج وماشي ثلاثه، غير خديجة تشهاتها، قلت لها صافي نصايبها في كوكوط، وعلاش لا؟ في حكم اللي باقي ما شافهاش يتفرج فيها، واللي ما عندوش الفران راه ساهله ودغيا خوتي، ما كتلصق ما حتى شي حاجه، غير يدير المقادير هما هادوك ويركز اخوتي على الكوكوط باش يحكها بالزيكس من الداخل. حلي لي تحكوا اخوتي بالزيكس من الداخل، من تبغوا تصايبوا فيها الكيكه ضروري خاصها تحك بالزيكس، الا ما حكيتوهاش بالزيكس غتلصق ليكم الزيكس. الزيكس الرطب اخوتي، بالزيكس الرطب. ودابا غنبداو بالمقادير. يلا قولي لهم شنو عندك في المقادير. اول حاجة عندي الزيت. حطيه لحد الثانية. خوتي ماشي كاس، عندكم تعرفوا كاس. كاس كبير هذا ديال العنبه. جيبي الكاس ديال الماء حتى الكاس ديال الزيت. ها هو نديروهم هنا باش تشوفوا كلشي اخوتي. واش ما مرتباش هذاك الشيء. يلا قولي اش عندك. اول حاجة عندنا الدقيق وجوج خمارات وما ديال ما عادي اخوتي، ما ديال فيها ديال الروبيني، وكاس ديال السنيده وكاس ديال الزيت وجوج بيضات وكاكاو ومسكافيه، وعلى حسب ديالكم الشوكولاط الا بغيتو تزينوها شي ديال تزيين الشوكولاط دانينو، وكاين الشوكولاط هذا عادي ديال 4 ريال. وعندنا هنايا اخوتي البانيو، غادي نمسحو اول حاجة اخوتي. Tündü. ابا جا غيصايب معاه كيكة ها. اول حاجة غنبداو اخوتي بالبيض. يلا سيري، ابا كيساعدك. صافي جا حداه باك، الكيكه غتصدق لك. با طلع زوين ياك الكيك؟ سير الله. سير. كاس ديال السنيده من درنا جوج بيضات، على حسب ديالكم اخوتي، اللي فيه السكر الله يشافيه. او خوتي حنايا ما نقولوا خاصنا نديرو السكر. وانتي طلبي انتي بالك دختي. يصعب لي لو بلاتي اسمع. بلاتي بلاتي، خليت خليت. وبركي. معكم الزيت ما نديروش اخوتي في دقه، ضروري تنطربوا. سير انا غنكب لك السيد. دابا غنديرو المسكافيه، غنديروها في كاس. هاو. شكون؟ هذاك التبا زوين. انا هذا. شوف اخوتي. فين هو باك؟ فين هو؟ فين عزيز عليك؟ لا. فين هنا؟ هذاك باك هذا. يلا سيري. ما تديوش لينا على الروينه، ما عمركم ما ديو على الروينه. خويه خويه كامل. يلا طار خوي هذا تا. شنو كاكا؟ يلا طرب. واش عندكم تبقاو بحال هكا تخلعوا يا جماعة خوتي. دقيقة. دابا ديري الدقيق. تعلموا مني. ديري الدقيق بلاتي، زيدي زيدي ندير سلقي. جربي هادي. خوي عخو خوي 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 صافي. حي حي. اجي. ندير الخميس. عندكم اخوتي تستحملوا درت هذاك شوية. يلا زيدي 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 الخليط كله خوتي. ياك. صافي دابا. خوتي عندكم تحبون درت هذيك الكمية ديال الدقيقة ديروها نفسي، خاصكم ديروها نفسي حقاش الا دارت لكم صافي غنديروها نخليوها هنا في الجانب وغنجيبو الكاكاو ديالنا. سوا. غنمسح غنمسح. بركي. سحاب مزيان من الماء، ما تخليش فيه الماء. بركي. هاي راه هذا. شكون يدير حلوة؟ ديريها بوحدك. خوتي دارت هذيك الخماره عرفت راسها غنديرها كاملة. دير الراس. لازم ندير شوية زيت. دهنيها كامل. هاي كتخلط. يلا بارك بارك غنخويو لا، هاي. غنخويو بصافي غنخويو صافي. هانتوما اخوتي درنا الزيت. يلا هزي هزي خوي. هذا لا تتصاوب. بسم الله. هزي الفوق. هاي دابا خوتي غنسد عليها. دير لها الصفاره. لا خوتي عندنا هاد الكوكو نصبي شوية. ما ديرش لها الصفاره. لا. خلوها على عافية مهيله كالشمعه، غنحسبوا لها ساعة. الا رديناها مع 4 نديروها حتى 5 ياك. 5 نطفيو عليها. رديتوها مع 3 مع 2 مع وقت ما رديت الساعة اللي رديتوها فيها. المهم ساعة ديال الطياب عافية مهيله، ونرجعوا معاكم. خليكم معنا. ديري. دابا في الشوكولاط من طيبت ليا خوتي حيدتك؟ كيكة كذا برا. طيبتيها؟ طيبتها ما شفتهاش شدت خوتي ديال كذبوا. الوقت؟ شدت ليا ساعة زعما بحال 5 تقولي مع 6. دابا اش غتزيدي على الشوكولاط بعد ما ذوبتي؟ نزيد عليه دانينو. دارينو ديال الشوكولاط. لحسي لحسي. زفتي شوتينا. ما كاينش شي مغربي اللي ما كيحيدش هاد اللمسة، كيدير هاد اللمسة ديال اللحسه. سير سير بالشوكولاط غيبرد لك. خوي عليه داني، خوي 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 عليه تغشي بديت لحسي. المغاربة قاعد المغاربة هادي خلي لنا المغاربة اللي يربحونا اول مرة في التاريخ. ليش ليش؟ يلا حركتش حركتش اللي غادي تحصل. كدير الشوكولاط فيه خاصني نزيد الشوكولاط اخوتي. ها بغيتيني نتصل مرة ولا تيا؟ صافي اخوتي هانت. شوفوا قولوا مقاوم كي كيجيك الصوص. الصوص اللي بغيتو تصايبوه. شدي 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 خوتي، ها نتوما الكيكه. نشوف نشوف. هي طابت تبارك الله. نشوف كيفاش جات. دابا غنخويها في الطبسيل ونرجع معاكم خوتي. غنخويها لها راه حيت سخونه. جي هانتوما تبارك الله كيفاش جات. يا خوتي. يلا تسقي الشوكولاته. هذا خوتي مسقي. يلا دهن دهن. هذيك كاسرونتي تما. انت غتذوقي انت مالك؟ صافي خديجه، ها انتم اخوتي الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا. ها انتم اخوتي كيفاش جات. على قطع واحد الطريف راه باقي سخونه. لا تلقي. قطع انا وياك. باغا تقطع اخوتي وما عارفاش تقطع، غتخسر وباقي سخونه. بغينا غير نوريو المتتبعين كي كتجي الحلوه ديال الكوكوط. نخليوها تبرد ان شاء الله، ندوزو نعمرو واحد البريد داسي تعمريه لينا. نعمرو لكم. يلا جبدي بلاتي، شديها من هنا بحال ما هكا جبدي. يلا جبدي. كنعرف اخوتي ها. واو واو واو، تبارك الله تبارك الله. حيدي حيدي حيدي، خلينا نوريهم هنا. هاتو خوتي. خوتي عييتيني. وهنا خوتي كنتمنى الفيديو يعجبكم. دعموا خديجه وديروا لها كومونتيرات وحفزوها حفزوها، وكنتمنى هاد الكيكه تعجبكم. وشكرا لكم بزاف، الله يسهل عليكم ويحفظكم ويسر امركم. كنقول لكم bye bye عليكم حتى في شي فيديو قادم ان شاء الله.